انا عاوز اعرف فين مراتي وابني. انت نفسك يا استاذ. اوعى يا استاذ. ايه ده وانا هدخل اطمن؟ هم ودوهم فين يا نهد؟ معرفش انتوا ودوهم فين. يا دكتور ما كانش بايدينا حاجه اكتر من كده نقدر نعملها. يعني ايه؟ شد حيلك. مهد انا هوديه مستشفى تانية. لا يا مولا هنروح مستشفى تانية يا مولا. هما فين؟ منطقة فين؟ يوسف